السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم ان شاء الله جيت ندير معكم واحد la vidéo اللي كيجي ساهل وبمكونات ساهلين، اللي هو الكوكيز بحجم كبير. عندنا بيضة واحدة، وعندنا قبصه معلقه صغيرة، عفوا معلقه صغيرة ديال نسكافيه اولا قهوة سريعة الذوبان، وعندنا 3 المعالق ديال سنيده، نصف كاس ديال الزبدة noisette. كنخلطوا العناصر ديالنا مزيان مزيان حتى كيتخلطوا. من بعد كنضيفوا الدقيق اللي هو 2 كيسان ديال الدقيق ونصف، نعاودو نخلطوا العناصر ديالنا. من بعد كنضيفوا خمارة حمراء، وكنضيفوا pépites de chocolat وجوز الهند اللي هرمشناه شي شوي. نعاود نخلطوا العناصر ديالنا كما كتشوفوا في la vidéo، وكنسرحوا العجينة ديالنا في ال papier. من بعد كنسرحوها مزيان، المهم ما تكونش رقيقه وما تكونش غليظة، يعني بين وبين، باش ما تجيناش غليظة وما تجيناش رقيقه باش ما تهرس لينا. تنقسموا باش كنسرحوا العجينة ديالنا، تنقسموها بالموس على شكل مربعات، كنحطوها في اللاطه ديال الفران، وكندخلوها للفران اللي سخون من قبل على 170 درجه، وكندخلوا اللاطه ديالنا للفران. كتحصلوا على الكوكيز اللي هو صحي ومكونات بساطين وموجودين في اي بيت، وراه كيجي هشيش وناجح 100%. من هنا نقول لكم بالصحة والراحة الى الفيديو القادم ان شاء الله. ما تنساوش تجربوا الوصفة وتخليوا لي ال commentaire و like و partage la vidéo. جزاكم الله خيرا.